السلام عليكم الناس ديال اليوتيوب، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. شكرا على الدعم ديالكم، les likes ديالكم، المشاهدات ديالكم، الناس اللي كيشاركوا لينا وكيدعمونا، شكرا لكم بزاف. الناس اللي كيقلبوا على طوموبيلات عائلية، اليوم عندنا الجديد ان شاء الله متوفر. عندنا جيب رينيغاد موديل 2021، طوموبيل نقية بزاف تبارك الله، première main، les entretiens كاملين في la maison، و جايبه عمرية اللي زوينة بزاف. هاني غادي نوريها لكم ونضربوا واحد الدويره عليها. Bon، هي هذه الطوموبيل، طوموبيل نقية تبارك الله، طوموبيل عائليه. يلا دخلناها، طوموبيل باقا جديده، première main، les entretiens كاملين في la maison. بالنسبة كيف قلت لكم العموريه فيها عموريه زوينة. Par exemple عندها les optiques en LED، كاين اللي ما كاينش فيهم. عندك les phares secours حتى هما en LED، les radars aide au stationnement القدام وحتى اللور. البنوات باقيين فيها جداد. Déjà ملي كنهضروا على طوموبيل première main وكنهضروا على les entretiens في la maison، donc راه هادو كاملين مؤشرات خير. هاي الطوموبيل باقا واقفة تبارك الله، ها هما les radars de stationnement تا اللور. فيها حتى les angles morts، يعني par exemple من كتكون سايق وكتخرج على la ligne كتردك. ها هي نشوفوا l'état ديال l'intérieur دابا ديالها. بسم الله. عندك un volant multifonction. بالنسبة لل kilométrage 134,000 ديالها réel، les entretiens في la maison، donc سهل الانسان يتحقق منه. بسم الله. عندك écran كبيرة tactile، كاين اللي ما فيهمش l'écran كبيرة، كاين اللي فيهم écran صغيرة. Donc هادي فيها l'écran كبيرة، multimédia، Bluetooth، contrôle la climatisation من l'écran، la navigation. غير من l'état ديال البوطونات كيعطيو عربون على الطوموبيل واش نقية ولا ما نقياش. Par exemple عندك حتى ال parc auto كتعاونك في stationnement وكتبلاصي راسها. عندك ال assist lane كتردك la ligne، داكشي اللي وريتكم قبيلات في les rétroviseurs. ها هي كتبين لك براك في la ligne ولا لا. Climatisation bien sûr، boîte vitesses automatique، frein à main électrique، start stop. حتى من les sièges ديالها راه باقيين نقيين تبارك الله، يعني نزل باش يبانو. عندك حتى ال volant multifonction، ها هي les sièges ديالها تبارك الله باقيين نقيين. Donc هي هادي الطوموبيل اللي مهتم بالنسبة للثمن ديالها 21 مليون ونص، 21 مليون ونص. ها هما les optiques كيف كيبانو من كتكون دايرة en marche. ومرحبا والف مرحبا. ها النمرة ديال التليفون، الله يجيب لكم الرزق والتيسير. اللي باغي يدير reprise حتى هي مرحبا، نديرو معاه reprise. واللي باغي يبيع عنده شي طوموبيل يبيع، كان شي حاجة نقية حتى هي ناخذوها منه، مرحبا بكم plaisir.